انتوا جاهزين لتجربوا جميع اصناف الاندومي الحار؟ Let's go. Yo! مرحبا يا اصدقاء، اليوم معي صديقي الصومالي رح يخوض اليوم معي التجربة يلي هي تجربه جميع انواع النودلز من كوريا، من الصين، من اليابان، من الصومال، من سوريا، من انحاء الوطن كلهم. يا man. هذا هو، ومن شيكاغو. مين بيقول كلمة شيكاغو؟ هي تجربه اندومي كثير فخامة من كوريا مثل ما شايفين. ما ناكلها شو بصير نعمل ايه؟ Let's go. اول شيء رح نجربه النودلز الكوري. Let's go. طيب، حشائش من كوريا. يعني متأكد حلال؟ اه حلال، مكتوب عليها. متأكد؟ اه مكتوب. Okay. وين بالعين؟ لا، نسينا الملاعق، بس ما عرفنا انه هذا كوري ما بيتاكل بالملعقه. طيب ثانية شوي، رح نروح على كوريا وجيب العيدان واجي. انا هلا اجيت من كوريا وجبت معي العيدان الكورية. شوف الصوص شو مدينة، والله مش عارف شو هذا. يعني اندومي كوري، يعني لما تاكل هذا الاندومي شلون بتحكي؟ 나 아직도 기억나는 게 2층에 내가 살았었어. احكي احكي. 1층에서 과일 가게 하는 중국 가족이 있었어. 산둥 سمعتوا كنا 사람이야. عم 산둥 نحكي 사람들. بالكوري، اي واحد بده يحكي كوري لازم ياكل اندومي كوري. هاي انية المي تبعي، وصديقي لانه خايف كثير فراح جاب برميل، جاب برميل من المي. هدول شايفين؟ Oh my God، بسم الله. يا خرا، شنو هذا؟ ده كثير بالله قطع، انا ما قادر اكل. هاي اندومي كثير حد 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 على الاخر. الصنف الثاني اللي هو يمكن يكون احر من الاول، هذا. انا ما اعتقد انه باستا. هذا فلفل، هذا فلفل حار. لا. ولكن هلا بس تاكله رح تقول انه بسته، لانه رح تطلع من هون تطير على الفضاء من هون. مثل ما شفتوا هذا مو طلع اندومي بس، طلع بسكويت. Oh shit! خلينا نعمل test ونجربه. بسم الله. Oh my God. هذا اذا بتاكل هذا كيف بتحكي ايطالي. اسمعوا. Mi sono fatto la barba questa mattina. هلا رح نشوف الصنف الثالث شو رح يكون. هذا حلو. نودلز حار وصنف بهارات وزي كذا. Oh my God، كثير كثير في بهارات حادة، يعني انتم بتشوفوا البهارات اللي هون ما بت Oh shit! This is what? شايف الاندومي الاجنبي بس انه بيحطوا نودلز وبيحطوا معه الحار، ما في نكهة، مش مثل الاندومي العربي. لا هذا تعترف. لا. هذا لا، هذا تربوا عليه. وهلا الصنف الثالث رح يكون اندومي البقر يلي هو هذا. هلا رح نحط الخضرة الموجودة بالظرف. هلا حتى البهارات حدا كثير بقرا. بسم الله. No, no. Actually, I stop it. Let's go، بدنا نكمل التحدي. لو رح نموت، لو رح تنقطع الحنجرة، بدنا نكمل التحدي. نموت لا نموت، بدنا نجرب كل الأصناف. الصنف الخامس رح يكون معنا بولتات، بس كمان كله حلال. شايفين؟ شوفوا الفلفله، شوفوا الفلفله. Oh my God, nice. اوه ليك، ولونه احمر كمان. كبير. شوفوا جبل جبل، والله العظيم صار جبل. Oh my God. موتني هذا موتني والله. بسم الله. كثير صوتي غير والله. يا الله، كثير كثير صعب هذا كمان، يعني شوي وراح نموت، شوي وراح نموت يا الله. هذا منتج النودلز. شوف الدجاجة كيف عم تصرخ، الدجاجة عم تصرخ. حلو صح؟ Oh my. انت جاهز لنخوض هذا الصحن سوا؟ Yes, ورح bro. يكون اخر صنف، ويمكن اذا اكلناه رح نموت بعد منه. Yes. انت جاهز تموت؟ Yes bro. علشان شو بدك تموت انت؟ علشان المتابعين. ايوه، شايفين اي صديقي رح يموت علشانكم. عشان وانتوا علشان صاحبي. ايه رح نجرب هلا الصنف السابع. Let's go. بسم الله. الريحة، من الريحة عم يصير. ها؟ الله، لا، هذا خبز. ما تكتب، ما تكتب، ما تكتب. اندومي الدجاج، هذا اندومي الدجاج. مثل ما شفتوا صرنا نبقبق. الخواتم صار حلو. حلو. عشاق الاندومي يعني هو هذا كل واحد بيحب الاندومي، النكهة المميزة عند كل عشاق الاندومي. اوه ويوا، هذا اندومي خضار. Bro. اطيب شيء اندومي الخضار. اليوم ليش متنا اليوم؟ عشان متابعينك. يا يعني لو ما انتم كويسين ومهتمين. انا لو ما انا بطلب طلب متابعينك. ماذا تريد؟ عملوا اشتراك. صديقي يوسف وصاحبي. عملوا اشتراك وعملوا share وعملوا like، كل شيء يستحق والله. شوف الليلة، oh my God. مين هي ليلى؟ ها؟ مين هي ليلى؟ مين هي ليلى؟ مين هي؟ من احدى المتابعين. ليلى. ايه ليلى. ليلى مين هي؟ ايه متابعينك. والله في عندي متابعين اسمه ليلى. اذا تعال اكتبوا لي تحت، اكتبوا لي بالتعليقات اذا في متابعين اسمه ليلى. انت شو عرفك انه في من متابعيني ليلى؟ لا بشوف بشوف. ليلى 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 ليلى. ختاما كان معاكم يوسف. مثل ما شفتوا جربنا كل انواع النودلز الحار بالعالم من كوريا واليابان والصين الى اخره. بتمنى يكون المقطع عجبكم، واذا عندكم افكار حلوة نجربها اكتبوا لي تحت بالتعليقات. وهلا بحب لكم لا تعمل اشتراك. これが俺の最 Angel 高 on me sharp. Angel on me. や